الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بالسنة إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. الآيات من سورة النور، وفي هذه الآيات يأمر الله تبارك وتعالى عبده ورسوله محمدا صلى الله عليه وسلم أن يأمر المؤمنين والمؤمنات بهذه الأوامر العظيمة صيانة لهم. قال جل وعلا: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم. وجاء هذا الفعل، الغض هو التقصير، وجاء هذا الفعل بصيغة الجزم لأنه مضمن معنى الشرط، يعني إن تقل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم، وذلك لإيمانهم، فهم مؤمنون بالله تبارك وتعالى، والمؤمن يعني مسارع لتنفيذ أمر الله تبارك وتعالى. إن تقل للمؤمنين غضوا من أبصاركم يغضوا، قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم، يعني عدم إطالة النظر إلى العورات وإلى الأجنبيات وإلى ما لا يحل لهم، ويحفظوا فروجهم، الحفظ عن الظهور أو عن يعني الابتذال أو عن غير الأزواج، ذلك أزكى لهم. قال الله تبارك وتعالى ذلك يعني الذي يأمرهم الله تبارك وتعالى به، وهو غض الأبصار وحفظ الفروج، أزكى أطهر، لأنه عفة ونظافة وطهارة وتمسك بأمر الله تبارك وتعالى، ذلك أزكى لهم. إن الله خبير بما يصنعون، هذا تحذير وبيان أن الله تبارك وتعالى الخبرة هي دق العلم، يعني عليم العلم بالأمور الخفية بما يصنعون، والصنع أخص من العمل، فأي اللي هو العمل المتقن الذي له هدف، وهذا فيه تحذير من أن من أي يعني عمل من الأعمال التي يعني يراد بها الخروج عن العفة إلى غيرها. إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن، بعد أن أمر الله تبارك وتعالى المؤمنين الذكور بحفظ الفروج وغض الأبصار، أمر الله تبارك وتعالى المؤمنات بذلك. قال: وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن، يعني إن تقل لهم اغضضن من أبصاركن يغضضن من أبصارهن، والغض التقصير. ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها، لا يبدين زينتهن يعني إلى غير هؤلاء المحارم والتي سيأتي ذكرهم بالتفصيل في الآية. والمرأة كلها زينة، المرأة كلها من شعرها إلى أخمص يعني قدمها كلها زينة، فسواء الزينة بهذا الخلق أو الزينة بما تضع على يعني جسدها من الحلي والثياب. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها، إلا ما ظهر منها بحكم
فيه لأهل التأويل من الصحابة ومن بعدهم يعني قولان. القول الأول إلا ما ظهر منها، يعني بحكم ما تظهره المرأة من بدنها، فالمرأة أبيح لها أن تظهر الوجه والكفين فقط. فإذا كان بالوجه زينة كالكحل في العين، وكان بالكفين زينة كخاتم في الأصبع أو حناء في اليد، فهذا بحكم ما تظهره، فإن هذه الزينة تظهر بحكم ما تظهره المرأة من الزينة. هذا القول الأول. والقول الثاني إلا ما ظهر منها، يعني بما على الثياب أو بما ظهر منها بدون قصد منها، بأن تسير فينكشف شيء من جلبابها فيظهر شيء من الزينة لا تحب أن تظهره، ولكن يظهر منها برغم عنها. ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها وليضربن بخمرهن على جيوبهن. الضرب اللي هو نصب الخمار ولفه وإحكامه، والخمار هو غطاء الرأس، ما يخمر الرأس يعني يغطيها. تضرب الخمار يعني على شعرها ورأسها إلى أن يعني تلوته وتلفه إلى العنق على جيوبهن، والجيب هو شق الثوب، يعني أنها يجب أن تلف خمارها لفا وتضربه ضربا على رأسها وشعرها حتى لا تظهر هذه الزينة، وكذلك تغطي يعني العنق والنحر. وليضربن بخمرهن على جيوبهن، فيكون الخمار واصل إلى يعني شق الثوب فيخفي كل هذا ويبقي فقط الوجه والكفان. هذا على القول الأول، وهو قول ابن عباس رضي الله تعالى عنه وجمهور من الصحابة. على القول الثاني وليضربن بخمرهن على جيوبهن، يعني الضرب بالخمار حتى أنه يغطي يعني سائر الوجه وسائر الزينة إلى الجيب كذلك، فلا يظهر شيء من يعني وجهها ولا من جسدها. وليضربن بخمرهن على جيوبهن ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن. يبدين يظهر الزينة اللي هي كما تتحلى به المرأة من ثياب وحلي، أو كذلك يعني زينتها اللي هو شيء من جسدها إلا لبعولتهن. وهذا المذكورين هنا لا شك أنه يتفاضلون فيما تبدي، جواز ما تبدي المرأة لهؤلاء من الزينة. بعولتهن أزواجهن، والبعل هو الزوج، وهذه بالنسبة للمرأة لها أن تبدي، بل يباح لها أن تبدي كل زينتها للزوج إلا لبعولتهن أو آبائهن. الأب فيحل أن يطلع على زينة ابنته كشعرها وذراعيها وساقيها، لكن ثمة إجماع على أن يعني العورات الغليظة لا يجوز للأب أن يطلع على ذلك. ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو الزوج أو أبنائهن. الأبناء طبعا الابن وابن الابن وما يعني الابن وإن نزل، وكذلك الآباء وإن علوا، فالأب والجد هؤلاء داخلين في مسمى الآباء، أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن. ابن الزوج، فابن الزوج محرم لزوجة أبيه، أو إخوانهن، سواء كانت يعني أخو المرأة أخوها شقيق أو غير شقيق، يعني أخ الأب أو أخ الأم، كل هذا يضم الإخوة. أو إخوانهن أو بني إخوانهن، أولاد الإخوان التي تصير هذه المرأة خالة بالنسبة لهم، فأبناء إخوانهن كذلك جميعا، الشقيق وغير الشقيق والأخ الأم. أو بني أخواتهن، أولاء الأخوات التي تصبح هذه المرأة كأنها خالة لهم، فهؤلاء أبناء الأخوات كلهن يكن
يعني محارم لخالتهن، أخت أمهم، أو إخوانهن، أو بني إخوانهن، أو بني أخواتهن. ثم قال جل وعلا أو نسائهن. نسائهن يعني أن تنظر المرأة إلى المرأة، فالنساء لا يعني عورات بينهن، فيجوز المرأة أن تنظر إلى المرأة، لكن هناك فيه أمور كقول النبي صلى الله عليه وسلم لا يفضي الرجل إلى رجل ولا المرأة إلى المرأة، اللي هو أن ليس بينهما ثوب، فأن يكون جسد هذه بجسد هذه، وإنما فقط يعني الزينة التي يحددها يعني أعراف الشرع وآداب الإسلام في نظر المرأة إلى المرأة. أو نسائهن، وذكر هنا أو نسائهن بالإضافة إلى هن يعني المسلمات، فبالنسبة للكافرة والذمية لا يجوز هذا، قيل لأنها يعني تصف، يعني ربما أنها تصف المرأة إذا رأت امرأة فإنها تصفها لغيرها، والمؤمنة إنما يعني الشأن فيها أنها لا تنقل، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تصف المرأة لزوجها كأنه يراها، تنقل صورتها بشعرها ووجهها وجسدها، فهذا منهي عنه، وربما هذا الأدب لا يتمسك به غير المسلمات. هذا على القول بأن قول الله تبارك وتعالى أو نسائهن يعني المسلمات. أو ما ملكت أيمانهن، إذا كانت المرأة تملك عبدا رقيقا فإنه يجوز أن ينظر إلى سيدته، إلى بعض زينتها، ولكن لا بد أن يكون ملكا كاملا. أما إذا كان ملك ناقص كأن تملك نصفه أو ربعه فإنه لا يحل ذلك. أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال. الشخص التابع، هناك بعض الرجال يكون من ضعف العقل فيكون هذا غير كاسب، فيتبع بعض الناس، يعني يتبعهم، يأكل عندهم، ينزل عندهم، فهذا إذا كان رجلا من هؤلاء التابعين ولا إربة له إلى النساء لضعف عقل أو لعدم القدرة على إتيان النساء، فهذا أبيح للمرأة أن تبدي زينتها أمامهم. أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال. أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء. الطفل الأطفال اسم جنس، الذين لم يظهروا على عورات النساء اللي هم دون سن التمييز ولم يعرفوا بعد يعني معاني العورات. أما إذا أصبح مميزا عارفا بالعورات فإن هذا يجب للمرأة أن تستتر منه. قيل يظهروا من الظهور بمعنى العلم، وقيل يظهروا بمعنى من الظهور بمعنى القدرة، يعني أن يكونوا قادرين على هذا الأمر، القدرة على عورات النساء، فيكون له شيء من يعني الاستطلاع، فهذا يجب على المرأة أن تحتجب منه. أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء. ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن، بعد أن نهى الله تبارك وتعالى يعني المؤمنات أن يظهرن شيئا من الزينة الخارجية، نهاهن كذلك أن يعلمن بزينة خفية. الضرب بالرجل معروف، أن تضرب برجلها ليعلم ما يخفين من زينتهن، أن تكون هذه الأرجل مزينة بخلاخيل ونحوها من الحلي، فإذا ضربت برجلها خرج صوت الحلي، فكأن هذا فيه تنبيه للرجال لينظرن أو ليطمعن. فنهى الله تبارك وتعالى المؤمنات أن يفعلن مثل هذا الفعل، فيظهرن الزينة الخفية بهذا الأمر، بالإعلان عنها بالضرب بالرجل. ولا يضربن بأرجلهن ليعلم، أي ليعلم الأجانب يعني ما يخفين من زينتهن. ثم قال جل وعلا وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. ختم الله تبارك وتعالى هذه الآيات بأن أمر عباده المؤمنين رجالا ونساء بأن يتوبوا إلى الله، يعني أن يرجعوا إليه وأن يستغفروه سبحانه وتعالى، والتوبة هي الرجوع إلى الله أي من كل الذنوب، فإن هذه الذنوب يعني بعضها واضح جلي وبعضها
مستتر خفي، بعضها في النفوس، يعني قد يكون يعني والنفس تمنى وتشتهي، فإن الزنا له درجات كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه: العين تزني وزناها النظر، والأذن تزني وزناها السمع، والأنف يزني وزناه الشم، والفم يزني وزناه القبل، واليد تزني وزناها البطش، والنفس تمنى وتشتهي، والفرج يصدق ذلك أو يكذبه. فهذا كله يعني من زنا النظر، وزنا السمع، وزنا الشم، وزنا البطش. وهذا مما يحتف ولا يكاد الإنسان أن الذي يعيش في مجتمع بالضرورة يختلط فيه الرجال والنساء لا بد أن يقع شيء من ذلك، فأمر الله تبارك وتعالى الجميع بالتوبة إليه والرجوع إليه سبحانه وتعالى من هذه الأعمال، يعني ظاهرها الظاهر الجلي وكذلك باطنها المستتر الخفي. قال: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. يعني لعلكم تفلحون، لعل للترجي أنه باتخاذ هذا بسبيل العفة والتقيد بهذه الأحكام التي أنزلها الله تبارك وتعالى أن يكون هذا بابا لفلاحكم. والفلاح هو النجح وحصول المقصود العظيم، ومقصود الإنسان ونجحه أن يرضى الله تبارك وتعالى أن يدخله جنته، أن ينجيه سبحانه وتعالى من عقوبته وناره. ثم قال جل وعلا: وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم. أمر من الله تبارك وتعالى، وهذا أمر لجميع المؤمنين، للأولياء وغير الأولياء وللحكام وغيرهم. وأنكحوا الأيام منكم. الأيام جمع أيم، والأيم هو الذي لا زوج له، ذكرا كان أنثى، فهو يطلق لكل رجل أيم وامرأة أيم، يعني أنها لا زوج لها، ورجل أيم يعني لا زوج له. فأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم، يعني كل من ليس له زوج ينبغي أن يسعى إلى تزويجه. امرأة لا يجوز أن يبقى رجل بلا زوج ولا امرأة بلا زوج. وأنكحوا الأيام منكم، يعني الأحرار، قال: والصالحين من عبادكم وإمائكم. كذلك الصالحين من عبادكم وإمائكم، صلاح الدين وكذلك الصلاح للدنيا، الذي يصلح للدنيا من العباد، من عبادكم يعني عبيدكم أرقائكم، وإمائكم الأمة، إماء جمع أمة، والأمة هي المملوكة، يعني إذا كان هناك عبد صالح عندكم أو أمة صالحة فكذلك أنكحوه. هذا أمر كذلك لمن يملك العبد ويملك الأمة أن يسعى في تزويجها، وألا يتركهما يعني بغير زوج، حتى تبقى كل المجتمع بأحراره وعبيده كل له زوج. والصالحين من عبادكم وإمائكم. ثم قال جل وعلا: أن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله، يعني إن يكونوا فقراء عند التزويج، وأن يعني لا يقال إن هؤلاء ليس عنده ما يفتح به بيت، ما ينفق به. قال جل وعلا: يؤتيهم الله من فضله، يعطيهم الله تبارك وتعالى من فضله، من رزقه وعطائه وإحسانه سبحانه وتعالى، من إفضاله وإحسانه. والله واسع عليم، والله واسع العطاء والمن سبحانه وتعالى، فسعة فضله لا تحد. عليم سبحانه وتعالى يعني أحوال عباده سبحانه وتعالى، وعليم بمن يستحق الخير منهم يعني في الدنيا والآخرة. فإذا يعني لا يمنعنكم فقر يعني من تريدون تزويجه يمنعكم من تزويجه، بل زوجوه ويغنيه الله تبارك وتعالى ويسر الله تبارك وتعالى له أمره، والله واسع عليم. ثم قال جل وعلا: وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. بعد هذا أمر الله تبارك وتعالى من لا يجد نكاحا، وليستعفف أمر بالعفة، والعفة هو يعني الاعتصام والتمسك بالفضيلة والبعد عن الفاحشة والرذيلة،
وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا. عفة نفس وعفة سلوك كذلك، يعفوا بأنفسهم وبسلوكهم. الذين لا يجدون نكاحا، لا يجدون نكاحا سبيلا للنكاح، إما لضيق ذات اليد، ما عنده المهر الذي يؤتيه، ما عنده هذا، كان مملوكا ولم يسمح له سيده بأن يتزوج، منع من الزواج لسبب من الأسباب، إما للفقر أو لغيره. فالذي لا يجد نكاحا أمره الله تبارك وتعالى بأن يستعف، وألا يدفعه هذا إلى أن يعني إلى الفاحشة. قال حتى يغنيهم الله من فضله، حتى يغنيهم الله بماله، بالمال سبحانه وتعالى، بالمهر الذي يدفعونه من فضله، من عطائه وبره وإحسانه سبحانه وتعالى. ثم قال جل وعلا: والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا. والذين يبتغون الكتاب، يبتغون يطلبون ويريدون الكتاب، المكاتبة بين العبد وبين سيده، يقول له: كاتبني وعاهدني على أن أبذل، أشتري منك نفسي، يشتري نفسه من مالكه. فيقول له مثلا المالك: ادفع لي مثلا 1000 دينار وأنا أجعلك حرا، فيكاتبه على هذا بمدة معلومة. مثلا يقول له: دعني أشتغل سنة أو سنتين أجمع لك فيها هذا المبلغ وأدفعه فداء لنفسي. فهذه المكاتبة. المكاتبة هي أن يكاتب العبد سيده أو الأمة سيدها على، أو سيدته طبعا، على مبلغ من المال يعطيه له، فإذا وفى له هذا المال أصبح يعني قد اشترى نفسه من مالكه وأصبح حرا. فالله تبارك وتعالى أمر الذين يعني عندهم عبيد وعندهم أرقاء يريدون أن، وطلبوا منهم الكتابة، أمرهم الله بالكتاب، وألا يمتنع من ذلك، وألا يقول لا يعني أبيع لك نفسك ولو أعطيتني ما أعطيتني، بل يجب أن يذعن لهذا. والذين يبتغون الكتاب مما ملكت أيمانكم، قال جل وعلا: فكاتبوهم. وهذا أمر من الله تبارك وتعالى لهؤلاء الأولياء بأن يكاتبوا مماليكهم الذين يطلبون منهم الكتاب. ثم قال جل وعلا: إن علمتم فيهم خيرا، من دين، علمت أنه مستقيم الدين، وكذلك أنه يستطيع أن يكون كاسبا وأن يعتمد على نفسه، لأن العبد إذا خرج عن سيده أصبح هو الذي يتولى شؤون نفسه، فلا بد أن يكون عنده المقدرة إلى أن يتولى شؤون نفسه بأن يكون كاسبا، بأن يعرف التصرف. لأن العبد في أول الأمر كان يعني معتمدا على مولاه في حياته وأكله وطعامه وشرابه، ديت ما له ديت. فإذا أصبح حرا ومالكا لنفسه أصبح هذا متحتم عليه. قال جل وعلا: فكاتبوهم إن علمتم فيهم خيرا، أن عضو صالح يستطيع أن يقوم بشؤون نفسه في هذه الدنيا، وكذلك أن يكون صالح للآخرة. ثم قال جل وعلا: وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. وآتوهم، أعطوا هؤلاء المكاتبين من مال الله الذي آتاكم. فالمال الذي عندك هو مال الله تبارك وتعالى، فأنت عندما تعطيهم، وهذا خطاب للجميع، لمالك العبد أن يتصدق عليه لينقذه من الرق، وأنه إذا تصدق عليه وأعطاه فإنما يعطيه من مال الله. وكذلك للآخرين أنهم يعني أن يتصدقوا عليهم كذلك حتى يخرجوهم من الرق. وقد جعل الله تبارك وتعالى لهؤلاء المكاتبين جزء من الزكاة، كما قال جل وعلا: إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله. وفي الرقاب، هذه في الرقاب يعني أن يعطى جزء من الزكاة لإعتاق الرقاب. وقيل إن أولى يعني الرقاب بالعتق هم المكاتبون. فالعبد المكاتب هذا هو أولى يعني العبيد بأن يعطى حتى يخرج من الرق. وآتوهم من مال الله الذي آتاكم. ثم قال جل وعلا: ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا. نهى الله تبارك وتعالى يعني هؤلاء الذين يملكون إماء
أن يكرهوهم فتياتكم ولا تكرهوا فتياتكم هنا يعني إماءكم على البغاء إن أردنا تحصنا. كان في الجاهلية السيد يشتري الإماء ويسرحهن من أجل غلتهن ويأخذ هذه الغلة لنفسه، وهذا من الكسب الخبيث اللعين. فنهى الله تبارك وتعالى أن يعني يصنع هذا، وقال ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا، وذلك أنها إذا أردت يعني لا تكره إلا إذا يعني كانت محصنة، أما إذا كانت هي بغي فإنها لا يكرهها سيدها. وفي هذا كذلك قول الله تبارك وتعالى إن أردنا تحصنا، فيه تعريض بهؤلاء الذين يفعلون هذا الفعل أن تكون أمته أشرف منه، أكثر منه عفة وحرصا على الخلق وبعدا عن الإثم، وهو أخس منها بأن يعني يدفعها إلى هذا الأمر ليكسب هذا الكسب الخبيث. فهذا من الكسب الخبيث. نهى النبي صلى الله عليه وسلم يعني عن مهر البغي، وأصبح وأعلم أنه من الكسب الخبيث لنفسها، وهو يكون أشد خبثا إذا كان يعطى للسيد. ولا تكرهوا فتياتكم على البغاء إن أردنا تحصنا، قال جل وعلا لتبتغوا عرض الحياة الدنيا، لتبتغوا بهذا الذي تفعلوه عرض الحياة الدنيا اللي هي أجرة ومهر البغي والزانية. ثم قال جل وعلا ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. يعني من أكرههن على هذا الأمر وفعلت هذه الأمة مكرهة وليس لها حيلة، فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم أي لهن. أما للسادة فلا شك أن هذا الفعل من الإجرام ومن الإثم العظيم، وليس هنا معناه إباحة للزوج أن يكره، بل هذا من الإثم العظيم وهو الكسب كله من السحت. ولكن هذا فيه في الآية تعريض عظيم بمن كانوا يفعلون مثل هذا الفعل. ومن يكرههن فإن الله من بعد إكراههن غفور رحيم. ثم أشاد الله تبارك وتعالى بهذه الآيات البينات العظيمات المنزلة منه سبحانه وتعالى، فقال جل وعلا ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات. خطاب إلى هذه الأمة، إلى المؤمنين، ومن الله تبارك وتعالى، وإشادة وتعظيم بما أنزله الله تبارك وتعالى من هذه الآيات العظيمة. فقال ولقد أنزلنا إليكم آيات مبينات لهذه الأحكام بهذا البيان الناصع الواضح. ومثلا من الذين خلوا من قبلكم، يعني أنزلنا إليكم كذلك مثلا من الذين خلوا من قبلكم فيما صنع الله تبارك وتعالى بهم أهل الطاعة وأهل المعصية. كيف أن الله تبارك وتعالى جاز الطائعين سبحانه وتعالى بإحسانه وفضله ونعمه، كيف كانت العاقبة لهم، وكيف أنه سبحانه وتعالى جاز يعني المجرمين والفاسقين والخارجين عن طاعته بعقوبته سبحانه وتعالى في الدنيا والآخرة. ضرب الله تبارك وتعالى لنا الأمثال في هذا، قال ومثلا من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. موعظة بهذا الكلام الوعظ، له هذا الكلام المباشر الموجه الذي يعظ الله تبارك وتعالى فيه عباده المؤمنين بأن يفعلوا كذا ليكون كذا، ولا تفعلوا كذا لأن يعني في ما فعلتم فيه يترتب على هذا الأمر من العقوبات كذا وكذا. ولكن هذه الموعظة إنما هي للمتقين الخائفين الذين يخافون الله تبارك وتعالى، يعني أنها لا تفيد إلا أهل التقوى، وأما أهل الفجور والعصيان فإنها لا تفيدهم. فحصر الموعظة بأن هذا المتقين بيان أنه لا يستفيد بها إلا هذا، لا يستفيد بهذه المواعظ إلا أهل التقوى أهل مخافة الله تبارك وتعالى، وإلا فإن الذين لا يتقون الله تبارك وتعالى فإنهم لا يستفيدون بذلك. نكتفي بهذا إن شاء الله، ونأتي في الحلقة الثانية إلى قول الله عز وجل الله نور السماوات والأرض. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر
وذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.